عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل القرآن مصدر اللغة العربية وجعل المدارس منابعها، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خير البرية الذي قارن بين اللغة العربية ومجتمعات البشرية. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ولله در القائل حيث يقول: لغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكباد، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناطق الضاد. أمة اللغة والذات، منذ بداية عهد الإسلام بربوع الهند وجدت اللغة العربية أرضا خصبة وتربة صالحة لنموها وازدهارها، وافقا جديدا لتطورها وانتشارها. ولم يزل الحال كذلك، فلم ينقطع سلك هذا النظام إلى القرون المتأخرة وإلى الأيام الحاضرة، أيام الجامعات والمعاهد وأعمالها وخدماتها. فتعالوا معي أفيدكم بأنه لو استعرض أحد جهود مدارس باكستان وجدها في خدمة اللغة العربية وأعمالها المجيدة في نشر تلك اللغة. خدمات الكليات والمعاهد التي تنتمي إلى جامعة ديوبند في النسب العلمي وتوافقها تماما في خطة التعليم ومناهج الدراسة، وهي منتشرة في سائر أقطار الهند وبنجلاديش وباكستان. أساس منهج المدارس الدينية على القرآن والحديث والفقه وأصوله والمنطق والبلاغة واللغة والأدب. والقرآن عربي والحديث عربي، وبقية كتب الفنون أيضا باللغة العربية. بل أقول إن اللغة العربية هي لغة العلم في المدارس الدينية. ثم المدارس الدينية على ثلاثة أنواع: منها ما تدرس الكتب العربية بلغة الأم، ومنها ما تدرس الكتب العربية بالعربية، ومنها ما تهتم بلغة القرآن بإقامة الدورات والتخصصات. ومن أهم هذه المدارس مدرسة ابن عباس رضي الله عنهما، معهد الجامعة الفاروقية، ومعهد دار العلوم، وأكاديمية آس بلاهور، وجامعتنا المحمودية بشيخبورا أيضا من هذه السلسلة الذهبية. ثم العربية تستخدم في هذه المدارس بالحيثيات المختلفة، مثلا من حيث القراءة والاستماع والخطابة والإنشاء والتكلم والكتابة. ولكن ليس من الضروري أن يكون كل كاتب سيال القلم خطيبا للعربي، ولا عكس ذلك. فطلاب المدارس الدينية لا يرون إلا كتبا عربية، ولا يفكرون في علم الصرف إلا في كلمات عربية، ولا يحققون في علم النحو إلا عبارات عربية، ولا يدرسون في الفصاحة والبلاغة إلا محاسن العربية. فبصدد هذه البيئة الطيبة المباركة يحصل للطلاب ذوق عربي، ثم يحظون بالتلذذ من محاسن العربية وبدائعها. وتهتم المدارس الدينية بنشر الدين الإسلام، ولا ينفك الدين من اللغة العربية، كما قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: معلوم أن تعلم العربية وتعليمها فرض على الكفاية. وأضاف قائلا: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها واجب، فإن فهم الكتاب والسنة فرض ولا يفهم إلا بالعربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب.
ولأهمية العربية قد تنمر لها الأعداء وكشفوا عن مرتهم السوداء، حتى قال قائلهم: لن ننتصر المسلمين ما داموا يقرؤون القرآن ويتكلمون العربية، فيجب أن نزيل القرآن من وجوههم ونقتل على عربية من ألسنتهم. فأنصحكم يا إخوة الدين والإيمان، تمسكوا بلغتكم وربوا عليها أبناء مدارسكم. وأخيرا أنهي خطبتي بكلمات الشاعر حيث يقول: أئمة اللغة الفصحى وقادتها، ألا بدار فإن الوقت كالذهب، ردوا إلى لغة القرآن رونقها، هيا إلى نصرها في جحفل اللجب، فلنرفع الهمم ونسابق الزمان، لنرد إلى لغة الوحي رونقها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.